مرحبا بك في مجموعة ألف، الشركة الرائدة في مجال التطوير العقاري في الشارقة. إذا كنت عميلا جديدا يرجى الضغط على رقم 1. إذا كنت عميلا حاليا يرجى الضغط على رقم 2. لجميع الاستفسارات الأخرى أو للتحدث مع عميلنا يرجى الضغط على الرقم 3. وننتقل سوية إلى أجواء إفريقية في عالم الأدغال. فلكل مفترس مسافة مثلى يمكنه من خلالها شن الهجوم، وإلا ستهرب منه الفريسة. على أنثى الفهد هذه الاقتراب لمسافة 5 أمتار. فمع كل صباح طيفها يلامس أحلامي، رشفة توقظ أحاسيسي، تجعل السعادة توأم روحي. قهوة الصباح الجديدة من جالكسي. عندما تعشق الشوكولاتة.